الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: مسجد الحرام ومسجد الأقصى ومسجد هذا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس الحفل المبجل والضيوف الكرام والعلماء الأجلاء، إني أريد أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة المباركة الميمونة حول الموضوع المسجد الأقصى يناديكم. يا إخواني وزملائي، المسجد الأقصى بقعة مباركة، بقعة مشرفة، بقعة نيطت بها ذكريات نورانية، بقعة أسري بها حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وعرج إلى رفيقه الأعلى، فهناك تكلمه من وراء الحجاب وشاهد المناظر العبية من الجنة والجحيم. هذا هو المسجد الأقصى الذي بناه نبينا الجليل سليمان لعبادة الله وحده، وهو الكعبة التي توجه إليها المسلمون في عبادتهم وصلواتهم إلى أمد مديد، حتى أمر نبينا الخاتم بالاستقبال من القبلة التي بناها إبراهيم خليل الله، فول وجهك شطر المسجد الحرام. لكن يا إخواني، هذه البقعة التي احتل عليها العاصمون الظالمون، احتل عليها الباعون الكافرون، احتل عليها الذين عذب الله عليهم من القردة الخاسئين. يا إخواني، الأرض المقدسة اليوم وبلدها العريق المجيد احتلت عليها إسرائيل عاصمة ظالمة، إنها تبذل قصارى جهودها لهتك التقدس من المسجد الأقصى، إنها تدس دسائسا عميقة لإهادة الهيكل السليماني، إنها تؤامر مؤامرات حترة لهدم الكعبة المقدسة الأولى، فتحفر حفرات عميقة حولها لتزلزل أركانها من أصلها، إنها بدون مبالاة بالقوانين العالمية والشرائط الدينية تسفك الدماء الأبرياء الفلسطينية من الرجال والنساء والشبان والأطفال المعصومين، لتدع هذه الأرض المقدس من مواطنها الحقيقيين وتحل عليها ظلما وجورا، ويكون لها اليسر من القبض على مسجد الأقصى. ما شاء الله ما شاء الله. يا إخواني وزملائي، أنا أقسم بالله المؤامرات اليهودية العالمية تعمل له من أمد مديد، والحكومات المسلمة وحكماؤها وكبراؤها غافلون كل الغفلة، نائمون تمام النوم، معرضون عن الأخطار العظيمة التي تحتق بهم وشعائرهم، حتى تمهدت الطرق وتيسر العزب لليهود على مسجد الأقصى وأرضه المقدس. يا إخواني وزملائي، المسجد الأقصى وأرضه المقدس تناديكم بأرفع صوتها بل بأجهر صوتها، فيقول: أين العلماء العيورين؟ أين الشبان المسلمون؟ أين حارسوا الحرم المقدس؟ أين متبعوا صلاح الدين الأيوبي الذين جاهدوا مجاهدة عظيمة، الذين ضحوا نفوسهم العالية، الذين يتموا أولادهم وأرملوا نساءهم، الذين ثبتوا ولم يتزلزلوا، الذين ولدوا لمقصد عظيمة، وهو إعلاء كلمة الله عربا وشرقا ونشر الدين من أقصى العالم إلى أقصى.
يا إخواني وزملائي، أنتم أخلاف هذه الجماعة الباهرة، وأنتم وارث الأسلاف العيورين الذين أقض مضاجعهم، وهنا الشريعة وشعائرها، فكيف تشاهدون هذه الإعانات بأعين رؤوسكم؟ تنامون نوما سباتا ونوما عميقا. يا أيها الملوك ورؤساء للعالم الإسلامي، قوموا من سباتكم واتركها مصالحكم الذاتية والسياسية، ورابطوا شعوركم وشعائركم، وإلا يتسرب عدوكم وليقظ في صفوفكم، ولا يمكن لكم الإخراج أبدا، كما كان القبض اليوم على مسجد الأقصى وأنتم ترون حسرة وندامة. وفي الأخيرة ندعو من الله تعالى أن يوفقنا لهذه المقابلة العظيمة والجهاد في سبيله لتعلو كلمة على معمورة كلها ونسعد في الدارين، وما توفيق إلا بالله.